دخل الولد حاثا خطاه. هو على بعد خطوات من أن يصبح أصغر وزير بتاريخ السلطنة. فابتسم الأب والفخر يقفز من عينيه. فالابن هو ذي يزن بن هيثم بن طارق، أول ولي للعهد في تاريخ سلطنة عمان. أما الأب فهو هيثم بن طارق، سلطان البلاد منذ أكثر من عام، خلفاً لأحد أشهر حكام العرب قابوس بن سعيد. لكن النظام الذي أوصل السلطان هيثم لم يكن ليسمي الابن ذي يزن ولياً للعهد، إذ إن مقاليد الحكم التي وصلت للسلطان الأب في 11 من يناير 2020 بوصية من السلطان الراحل قابوس بن سعيد بحسب نظام الحكم العماني السابق الذي كان يمنح السلاطين حق اختيار خلفهم في حال وافق عليه مجلس عائلي مكون من أفراد العائلة الحاكمة، لم يعد هو حال اليوم بعد تعديلات دستورية جعلت هذا الشاب في أوائل 30 أول ولي عهد تعرفه عمان، ما قد يشير بحسب مراقبين لتجاوز هيثم بن طارق عقدة انقلاب الأبناء على الآباء التي لازمت سلفه السلطان قابوس بعد أن سيطر على الحكم بانقلاب على والده السلطان سعيد بن تيمور في 23 يوليو من عام 1970. وعلى الرغم من عدم تسمية ذي يزن بمرسوم سلطاني على الفور، لكن الدستور الجديد يقضي بحق ولاية العهد لأكبر أبناء السلطان، ومن ثم لأكبر أبنائه حتى وإن كان له أخوة، ما جعل العمانيين يعرفون لأول مرة سلطانهم المقبل قبل وفاة الحالي، فهذا الشاب هو من سيقودهم يوما، خاصة أن كلمة الشباب تقترن بكل ظهور لولي العهد الجديد حتى بات نصيحا لهم ويتم تقديمه كنموذج لكل شاب في عمان. نصيحة نقدمها للشباب وهو أنه يجب على كل واحد أن يخلق هدف وغاية يسعى لتحقيقها، ذلك لا يمكن إلا بوضع مسار فكري أو عملي يتبعه. فمن هو ذي يزن؟ أحد أصغر وزراء العالم وأول ولي عهد بالسلطنة. في 21 من أغسطس ولد ذي يزن في مسقط بعمان، ليكون النجل الأكبر لهيثم بن طارق ابن عم السلطان حينها قابوس بن سعيد، وله شقيق واحد أصغر منه بالعرب بن هيثم، إضافة إلى شقيقتان هما ثريا وأميمة. أما أمه فهي السيدة عهد بنت عبد الله. وقد تدرج ذي يزن في دراسته بعمان حتى وصل إلى الثانوية قبل أن يسافر إلى بريطانيا ليحوز درجة البكالوريوس في العلوم السياسية من جامعة أكسفورد، قبل أن يبدأ بصناعة سيرة ذاتية تكاد تكون نسخة طبق الأصل عن سيرة والده، إذ إن الاثنين توجها في بداية عملهما الوظيفي نحو الشباب والرياضة. فلم يكد يعين ذي يزن سكرتيرا ثانيا في السفارة العمانية لدى بريطانيا حتى كان ظهوره الأول على العمانيين برعاية حفل يوم الشباب العماني في أكتوبر 2019. وفي الشهر ذاته ظهرت ميوله الرياضية حيث رعى كأس السلطان لكرة القدم. وما إن وصل هيثم بن طارق إلى عرش عمان كسلطان معظم للبلاد، حتى عمد الأب إلى دمج 3 وزارات هي الثقافة والرياضة والفنون والشباب بوزارة واحدة قبل تقديمها إلى الابن ذي يزن الذي بات في أغسطس من عام 2020 وزير الثقافة والرياضة والشباب، وأصغر وزير يتقلد حقيبة حكومية في تاريخ السلطنة وبين أصغر وزراء العالم. ومنذ ذلك الحين بات ظهور ذي يزن متحدثا باسم الشباب وداعما وناصحا لهم حدثا شبه يومي في سلطنة عمان، ما حدا بتقارير إعلامية الحديث عن مؤشرات على رغبة هيثم بن طارق تجديد دماء الحكومة والاعتماد على الشباب بإدارة مفاصل الدولة، وتشكيل دائرة متماسكة حول السلطان استعدادا للمراحل السياسية المقبلة. وقد تجلت استراتيجية ذي يزن أول ولي عهد لعمان خلال كلمة له بيوم الشباب العماني في أكتوبر من عام 2020 بتأكيده أن وزارته ستخلق جيلا من الشباب قادرا على التفكير والتحليل والإبداع، مع جعلهم شركاء حقيقيين في وضع الخطط المستقبلية. كما أبدى أولى توجهاته السياسية الخارجية عندما استضافت سلطنة عمان في ديسمبر من عام 2020 المجلس الأولمبي الآسيوي لاختيار الدولة المضيفة لدورة الألعاب الآسيوية لعام 2030. وكانت المنافسة مشتدة حينها بين المملكة العربية السعودية وقطر للفوز بها،
بالتزامن مع تسريبات أشارت لوجود محادثات تعقد حينها بين مسقط وبين الرياض والدوحة لطي صفحة أعوام من الخلاف الخليجي بين قطر وجيرانها، حيث ظهر ذي يزن حينها ليبث رسالة طمأنة مبطنة حول هذه المحادثات، بقوله إن الأحداث الرياضية أدوات لنشر ثقافة التقارب والتفاهم وإرساء أسس المحبة والسلام. وعلى نهج أبيه يجهد ذي يزن لإخفاء أي تفاصيل عن حياته الشخصية، حيث لا يعرف عنها إلا ما تسربه تقارير إعلامية بين الحين والآخر، وآخرها أنباء غير رسمية عن خطوبته من ابنة عمه ميان بنت شهاب آل سعيد. وبحسب وسائل الإعلام فإن السيدة ميان هي ابنة رئيس الوزراء لشؤون الدفاع، وتعد ناشطة شبابية ونسوية مهمة على مستوى الخليج العربي، وتعمل مصممة داخلية، كما أنها مصورة فوتوغرافية وفنانة تشكيلية. وأنت هل تعتقد أن ذي يزن سينجح بتحويل عمان إلى سلطنة يديرها الشباب